هذيك الديور جدادين راه واحد الفيلا فين مخشيه. وهنا كانت عندهم الخارجة، هنا كانوا الحراس. القبة هذيك ما عرفتش شنو تسماها. ها هي عام 1323. يا عاد اليوم وشحال دابا دازال من ديك الوقت من هنا من سنة؟ الزاوية قديمة على زعما عندها 6 قرون. ها؟ 6 قرون. 6 قرون ونص. تبارك الله. ماشي هذا قصر بوحدها. هذه الزاوية اخرى. قال لك واحد الزاوية اخرى عندهم 6 قرون ونص. ما شاء الله. شوف على جليج هذا في العرايش، شفتو انا هذا الجليج عليهم ولا ما بغاش يقلعو هذا. سبحان الله العظيم على هذا. كان في هذا زعما في الجبل باش بقى محافظ على هذا الشيء هذا في الجبل. نتمنى تدخلون هذا زاوية ريسوني وتشوفوا التاريخ وتشوفوا المنظر. مريم تحشوم على مريم الفيديو والله تخسر الفيديو. وجلس في واحد البلاصة. النعاس ديالو ها نتوما هنا نطلعوا في هاد الدروج وغندخلوا لبيت النعاس ديال الريسوني. كنيسة بيت النعاس ديال هذه الوسطى. هذه الريسوني. هذه الوسطى. طبعا الحال ما يكونوش هاد التلامط القدامين هادو. لا هادو عندك كيف يصبروا. لا لا ما نشبركش. بيت النعاس فين هو؟ خصني بيت النعاس ديالو. انا نسيتو. مجدود. انا سبق لي جيت هنا ماشي اول. شوف هاد الناس اللي كيجيو هنا كيضيفوا. كيف شحال كنحيدك تما عاد بقى 100 شحال قلتي؟ عندي 688 عام. 688 عام هاد البني هذا. تبارك الله 688 عام. كيجيو الناس هنا يرتاحوا ويجلسوا. هنا كيجيو الليلات بزاف. كيجيو الليلات هنايا. ديك البقاليه هنا لا تجي. ديك البقاليه لا تجي البقاليه هنا. كون مولاي عبد السلام لابسه الجلابه. كاينه واحد هنا كيقولوا لها ربيعة. ربيعة. نتمنى خوتي اللي بغى يجي هنا يبات ولا شي حاجة يجي يبات هنا، وكاين الناس مكلفين اللي يحضيو هاد البلايص والمحلات فين ينعسوا الناس. هانتوما كتشوفوا جوج د المحلات وغزال مريحين والشراجم، هانتوما الدنيا كلها شراجم. وهذا البيت ديال قال لك بيت الريسوني فين كان يبات هنا مجدود. هنا ما عندناش كيف نفتحوه، هنا مجدود اصلا فيه. المهم باقيين وبطبيعة الحال اللي طاح واللي زعما اللي مشات الزمن ديال الزمن هراه. بطبيعة الحال الا ما كانش يحديوه وي راه 600 عام، راه 600 عام ماشي سهلة باش تكون بقى الدار صحيح، لكن الناس باقيين كيحضيو ولا طاحت شي حاجة كيرممو. بطبيعة الحال ما كانش كاينه prise وما كانش كاين هذا الضوء، ولكن كل عام كيجددوا فيه. هنايا كانت المحكمة فين؟ هنا كاين يمشيو يحكموا. كندخل اسيدي اللي عمل شي مشكل هنا كياكل في الطهر ويخرج. هذا المحل ديالو. سبحان الله. دابا هذا كيمشي عاوتاني الخلوة. ضروري الناس كانوا قدامين، ضروري المحل ديالو خاص به، ضروري عنده سكنه في الغابة في الجبل بوهاشم. بوهاشم سبحان الله. الحجرة هذا فيها السكنة. هذا البيت ديالو كان خاص بالريسوني. ها انتم كان واحد التقيبه عنده فوقي، وهذا الباب هنا فين كان يحكم. المحكمة العليا كانت هي هذه. ها البيت كانت واحد الثقافة ديال القران، وهنا كانوا يعملوا يجيو الناس من كل موطع باش كيستقبلوهم. المهم كاين التاريخ هنايا، اللي بغى يقرا على هادشي راه كيقراه، كاينه في التاريخ. هادشي راه متارخ، حنا ما نعرفوش بحال الناس اللي داكشي متارخ عندهم. شوف على قبص، شوف شوف شوف. بحال الحبس ياك؟ لا الحبس نتاعك هو هذاك كان الحمام. حمام ياك. ودابا هذا الشيء هذا من ديك الوقت، هذه 600 عام ما انقلعش. سبحان الله، سبحان الله العظيم. دابا اليوم الدار لا عملات جوز عا 5 سنين 6 سنين تجيب راه بدات تطيح. الا كاين سبحان الله العظيم، والله العظيم الى العجب. شوف والله ما يتهلاو فيك. شوف هذا انا بعد عجبني هذا الزليج. شوف 600 عام وباقي صامت. هذيك المحكمة باقي صامت زعما ما شاء الله. شوفوا هذه المحكمة ديال الريسوني راها في السعودية. القصة انا هاد البيت ديالو حلو لنا السيد. وهاد الكتوبه هادو، هذا الكتاب ديالو هذا هو. سبحان الله، فتاة. بصح هذا الصور ديالو، الصور مكتوب بالعربية. بغيت تقرا تقراها. هذا الجامع بالعربية مكتوب. هذه الجامع التحتانيه كانت. واش دخلت ولا؟ هذيك كتاب هذا. الكتاب هذا ماشي ديالو. دابا هاد الكتوبه هادو ماشي من عهدو، هذا القران هنايا. لا هادو الناس اللي باقيين هنا كيفتحوا ويدخلوا. اما من عهدو هو هذا القبص. هذا الكتاب ديالو هذا ياك. كتاب ديالو كتبين عليه، خاصك تجي تقراه وتحطو مثلا. كيجيو الزيار كيقراو يشوفوا شنو كاين. يمكن لي نديرو هكا فيديو ولا صور؟ تنخرج برا ندير الصور هنا شوية. المهم خوتي دابا مشي دينا عاون واحد البلاصة. شوف القرمود هذاك وباقي صامدين. هذا التحاف اللي هنا كون عنده 600 عام. تبارك الله. السلام عليكم. واحد البلاصة كيعملوا فيها هاد قال لك الحيضره ولا شي حاجة بحال هاد الشيء، ضيافة ديالها بالناس ديالها اللي كيجيو. انا عاوش ندور دور. هذه الاخوان، هذه الغابات سيدي مشيش. البير عندهم تبارك الله، الماء موجود عندهم هنا. الارض هذه باردة، الماء موجود. ترى هنا عنده هذه الغرسه ديالهم، هو كيحضيوه، عنده الناس ديالهم، عنده العسه. غابة تبارك الله. هنا كانت العافية نضت في هذا الجبل كامل، جبل ديال ولي عبد السلام. جاب الله ما وصلش حتى السيد، وليني تحرقات هاد الغابة. الطبيعة رائعة اختي. هذا السيد مشيش هو الاب ديال مولاي عبد السلام بن مشيش. هنايا وقيلا خلق مولاي عبد السلام بن مشيش، الله اعلم، حيت انا ما عارفاش، ما قريتش على هذا الشيء هذا. المهم هما ماشي مولاي عبد السلام جا في ديك الجبل، مور هذا الجبل هذا. وسيدي مشيش هنايا، ها سيدي مشيش، جينا نتراحموا على هنا. هنايا قبر شي واحد كان يعمل القبارات هنا ولا كيدفنوهم مقبرات. ها بصح كاينه المقبرات هنا، المقبرة هذه المقبرة في سيدي مشيش. تبارك الله قداش انه القبار. احنا خوتي جينا لسيدي مشيش، باباه ديال مولاي عبد السلام بالمشيش. هذا مولاي مشيش، هذا مولاي مشيش، وكاينه مولاي عبد السلام، وكاينه هذا هو باه ديال مولاي عبد السلام. فوقاش المقبرة هذا شي واحد. شنو مكتوب هنا ابراهيم؟ هذه إقامة المرحوم الفقيه السيد مكملاشي التحية. المهم كتاب هنا مخربجة ما عرفتش. شرح شوال 1361. المهم قال مات في 1361. باش مات واحد الشجرة يا عائشة هنا بحال مولاي عبد السلام. كنتي سبقت لك كنتي هنايا. لا شوف الشجرة جيت تشوف بحال مولاي عبد السلام نيشان، الشجرة كبيرة وتحرقت سبحان الله، راه عاد بيط وراه تحرق كلشي كان. العافية كانت نضتنا هنا، هاد الشجرة هذه كانت هنا كبيرة، مع هذا الجبل ناض فيه العافية كامل. ما هو بالقشور بحال مولاي عبد السلام، وكاين مفرش كيجيونا هنا الناس اللي يباتوا، اللي كيجي بنادم يرتاح هنا كيقرا العلم، بزاف د الحوايج. شوف على منظر على قشور كيف بلا ما تفرش يجلس، اصلا هذا القشور السخون. كل شبع وكل شرب، الماكلة كل نهار الليلة وتشوف نهار يشد لينا باش نجيو شي نهار ولا خير. على واحد سبت في شهر عربي. سيدي هدي يا خوتي، واحد في شهر عربي كل سبت. لا كل شهر، كل شهر، كل شهر. ملي يدخل شهر قمري كتبقى السبت اللي في شهر قمري. ملي كيدخل شهر هذا سيدي هدي كنديرو كل شهر. الليلة السبت اللي فيها. صافي عبد السمع شنو القعدة ديال سيدي هدي. كاينه الطواليطات، كاينه السكنة قديمين كيجيو الزيار يجلسوا فيها، كيباتوا هنايا. كاين واحد الواد اللي هو عامر بالماء، وعندهم الماء هنايا وتواسع. هذيك راه هي بوجاريه، انتم كتشوفوا سطيله ديال الماء والناس اللي جاو الزيار كيجيو ويتوضاو ويصليو، طواليطات ها هما. ها المقدم مسكينه المقبرة ديالو هنايا، هنايا عبد العلي.